خير في الحياة من دون هواك، والعين فداك يا شاغل روحي، هل لي أن أراك. سلام يا مهدي يا وعدنا الصادق، يا صادق الوعد. سلام يا مهدي في خط روح الله، والله إنا على العهد. سلام يا مهدي خيرة الأيام إنما تنمو على يديك غدا، صغيرة الأيام كصغار الشوك في عيون